تفضل. تفضل خويا فريد. كيف خويا، بارك الله فيك على العرضه هذه، ونشكرك عرفتني و invité تني على هذا ال scandale، هذا الفضايح، هذا المشكل الكبير تاع هاد soi-disant فنانه، parce que ما عندها حتى علاقة معاهم خويا، فهمتني؟ هذه هي ماشي فنانه، هذه تيكيطه، هذه ما عندها حتى علاقة مع الفنانه، هذه شمعة جديدة عندها رجالهم يفورنيو عليها. هذا خويا، والرجال يحبوا النساء اللي كيما هاد الجو اللي يفورنيو عليه، فهمتني؟ وحنايا باسم كاع les artistes algériens من الحداده لحداده، وباسم ال droit d'auteur l'ONDA، هكذا المدير تاع l'ONDA، راح نديرو وقفه تاع الرجله، وقفه تاع الرجال، وقفه تاع فنانين جزائريين، باش هذا الميكروب، هذا السيدا، parce que هذا ميكروب كبير، ما كان يكوبيني والو. خليني نكمل خويا، خليني نفرق في صدري، فهمتني؟ parce que هاد الخانجه soi-disant chanteuse تاع les scandales والضايع راهي دايرة سينما، راكي دايرة سينما يا المهبوله. الناس كاع بنتي مهبوله، انت ماشي فنانه، انت تشيكيطه يا الخنجه، يا الخنجه، يا الخنجه اللي ماشي مأصله، راكي دايرة التبهدل والضايع. بصح نوقفوا وقفه تاع الرجال، ونعهد كاع الفنانين الجزائريون اللي يتبعوني كاع ويعرفوا قيمتي واش نسوى في الجزائر. حنا مسلمين، حنا مسلمين، فهمتني؟ ونقولوا لها حسبي الله ونعم الوكيل، نوكلوا عليك ربي يا تشيكيطه يا الخنجه، يا تشيكيطه يا الخنجه. لازم نحطوك في طاجه تاع السبع باش ياكلوك سبع، وسبع ما ياكلوكش يعيطك، parce que انت مسخه، انت تاع الدرب، انت بلاصتك في الدرب، parce que وهرنا رجاله، وهرنا والفن الاصيل في وهران. عندنا احمد وهبي الله يرحمه، بلاوي الهواري، عندنا الفنانين الكبار شاب حسني، حاج ابراهيم خالد the king of راي، والفنانين الكبار. جات هذه الخامجه اللي تخمج الثقافة تاع البلاد وتخمج الفن في بلادنا. حنا فنانين محترمين هكذا، ونهضر باسم بلادنا، باسم شعبنا، باسم la nation algérienne. انت يا ماشي ما عندك حتى علاقة مع الغناء، انت يا خامجه.